واجد الله ماجد الله واحد الله أحد الله صمد الله قادر الله مقتدر مقدم المؤخر أول الله آخر الله ظاهر الله باطن الله والي الله المتعالي البر الله تواب الله المنتقم عفو الله رؤوف الله مالك الملك ذو الجلال والإكرام مقصد الله جامع الله غني الله مغني الله مانع الله انظر الله نافع الله النور الله هادي الله بادع الله باقي الله وارث الله راشد الله صابر الله ستر الله